المافيا الروسية، لكن المافيا الروسية جاي تحررنا. لكن انتوا يا حكام العرب، انتوا يا حكام العرب لا تنباعوا عبيد، لك لا تنباعوا عبيد بطهران. انتوا يا صالح مسلم جبت ميليشياتك وجيت لعنا، كل الارهاب عنا هون في سوريا، العالم كلياته ارهابي، العالم كلياته ارهابي ضد السوريين. بس هاي صامدين، صامدين باذن الواحد الاحد. حملوا دمروا بس نحن صامدين والله معنا، وخذلونا كل العالم خذلونا.